يا مساء الفل. النهارده هنشرح اول درس عندنا في الاستاتيكس وهو الفريكشن. اول حاجه محتاجين نعرفها ايه هو الفريكشن اصلا. الفريكشن بمنتهى البساطه، انا لو عندي بلين بالمنظر ده وعندي فيه بادي كده، البلين ده ليه احتمالين، يا اما سموث ودي حاله ايديال مش موجوده عندنا، يا اما رف ودي الحاله الموجوده عندنا. كل البلانز اللي عندنا بتبقى رف او معظمها. يعني ايه رف؟ يعني انا البادي ده لو موجود عندي كده بالمنظر ده كده وحاولت ازقه فورس بي مثلا، البلين ده ما بيسكتش ان البادي ده يتحرك عليه من غير ما يعمل فورس تعاكس لي حركته. الفورس بتعاكس حركته، فبالفورس دي بنسميها فريكشن فورس، قوة احتكاك. فريكشن فورس دي هنسميها دلوقتي اف ار، فريكشن فورس. تمام. طيب الفورس الفريكشن دي القيمة بتاعتها قد ايه؟ الفريكشن فورس دي بتتغير، القيمة بتاعتها بتتغير ازاي يعني انا الفورس اللي انا بزق بيها لو عندي حاجة كده وبحاول ازقها، هحاول ازق البادي ده كده، طول ما انا بزق هو ثابت، بفضل ازود في الفورس اللي انا بزق بيها لغاية ما هيبتدي يتحرك. يعني البادي هيبقى about to move، هيبتدي يتحرك. طب لو زودت الفورس شوية لغاية ما اتحرك، دي قلب الداينامكس. يبقى اي حاجة ساكنة كده بالمنظر ده، اي حاجة واقفة، دي بتخضع لحاجة اسمها statics، هتبتدي تتحرك، دي داينامكس، دي هنعرفها قدام، مش ده الفرع بتاعنا اللي احنا شغالين فيه النهاردة. يبقى احنا شغالين في الاستاتيكس، يبقى هنشتغل على البادي ده طول ما هو واقف. جميل قوي. طيب نرجع تاني لموضوع الفريكشن. ايه اللي بيفرق البادي الرف من البادي السموث؟ البادي الرف بيبقى عنده حاجه اسمها ميو، السموث بيبقاش فيه الميو دي. يبقى انا الميو دي هي اللي بتعمل لي الفريكشن فورس. طيب لغايه دلوقتي موضوع بسيط، كلام نظري كله. طيب لو جينا لبادي كده، اهم حاجه بقى في الاستاتيكس اعرف احط الفورسز ازاي. يعني انا عندي بادي كده على بلاي، البادي ده طبيعي له ويت، الويت بيبقى بيربنديكولار لتحت كده، ادي الويت بتاعي. ما دام انا عملت ويت على البلين ما بتسكتش، بتديني نورمال رياكشن ان لغايه كده انا ما اثرتش باي فورس. طيب هبتدي اعمل فورس بي. الفورس بي دي البلين مش هيسكت ان البادي يتزق من عليه، البلين هيعمل لي فورس تعاكس لي الموشن بتاعت البادي، فهتعمل لي فريكشن فورس. ما دام البادي ده ات ريست، يعني ان ايكوليبريم، يبقى انا عندي الستاتيكس. ما دام البادي ات ريست، نراجع برضو الستاتيكس بتاعت السنين اللي فاتت، ما دام البادي ات ريست يبقى انا عندي سيجما الفورسز in direction of x equal 0 وسيجما الفورسز in direction of y equal 0. يعني محصلة الفورسز اللي في الاتجاه ده بزيرو، محصلة الفورسز اللي في الاتجاه ده بزيرو برضو، يعني عشان هو ولا بيتحرك كده ولا بيتحرك كده. يبقى P هنا لو افترضنا الاتجاه ده هو positive direction بتاعي، يبقى P minus FR equal 0. ودي هتبقى لو افترضنا الاتجاه ده برضو هو البوزيتيف بتاعي، هيبقى N minus W equal 0. جميل. يبقى من هنا هيبقى ال P equal FR، من الايكويشن دي هيبقى ال N equal W. لغاية كده الموضوع بسيط جدا. نيجي لأنواع الفريكشن. الفريكشن عندي ليه نوعين، نوع اسمه limiting friction ونوع اسمه non-limiting friction. الفريكشن ليه نوعين، نوع limiting ونوع unlimiting. النوع الليميتنج ده اللي هو الماكسيمم فريكشن فورس. يعني ايه ماكسيمم فريكشن فورس؟ عايزك تتخيل معايا، تخيل معايا اللي انا عندي البادي ده كده، انا بزق البادي ده،
هبتدي احاول ازق فيه لغايه دلوقتي فورس قليله، فورس قليله، بزود لغايه ما البادي about to move. about to move ده الماكسيمم فريكشن فورس، يبقى ده الماكسيمم فريكشن فورس. الماكسيمم فريكشن فورس ده يعني about، يعني البادي about to move. وبتبقى القيمة بتاعته ايه؟ بيبقى الماكسيمم فريكشن فورس اللي هو الليميتنج فريكشن هنسميه اف ال مثلا، هيبقى ايكوال ميو في النورمال رياكشن، ميو اس في النورمال رياكشن. ال unlimiting يبقى ال body not about to move. not about to move بيبقى الفريكشن فورس عندي smaller than mu n، يبقى اكبر قيمة عندي للفريكشن فورس mu n. يبقى انا فريكشن فورس دي بتبقى equal، بيبقى smaller than or equal mu n. equal في حالة الليميتنج، smaller than في حالة الانليميتنج. جميل. طيب كان في حاجة زمان كنا خدناها اللي هي الريزوليوشن بتاعت الفورس. يعني انا لو عندي بادي كده جميل، وفي فورس كده P بتزقه، البي دي مايلة بأنجل ثيتا. جميل. كنا بنعمل البي دي ريزوليوشن، هنا P كوساين ثيتا وهنا P ساين ثيتا. يعني الفورس دي بنعمل لها ريزوليوشن لتو فورس، P كوساين و P ساين. مين اللي بتاخد الكوساين؟ اللي قريبة من الأنجل بتاخد كوساين، ومين اللي بتاخد الساين؟ البعيدة عن الأنجل. جميل. دي معلومة مهمة نعرفها نفتكرها. تمام. طيب نيجي ادي يعني نراجع اللي احنا قلناه. عندي limiting friction البادي about to move اللي هو الفريكشن فورس equal ميو ان. وهنا ال unlimiting friction بيبقى not about to move يبقى friction فورس اقل من الميو ان. وعندي علشان هي in equilibrium يعني البادي ثابت ما بيتحركش ولا يمين ولا شمال ولا فوق ولا تحت، يبقى sigma forces in direction of x equal 0 و sigma forces in direction of y equal 0. يبقى عندي هنا ال P equal FR، هنا ال P equal FR. وهنا not about to move عشان هي unlimiting يبقى smaller than mu n. وهنا sigma force in direction of y equal 0 يبقى ال n minus w equal 0 يبقى ال n equal w. نيجي هنا في ال limiting friction اللي هي ال body is about to move يبقى sigma force in direction of x equal 0 يبقى ال P equal FR equal mu n. sigma force in direction of y equal 0 يبقى ال n equal w. طيب هنيجي لحاجة اسمها الانجل اوف فريكشن. مين هي الانجل اوف فريكشن؟ تعالوا نراجع حاجة بسيطة بس. الريزلتنت بتاع تو فورسز، الريزلتنت بتاع تو فورسز كنا بنجيبه ازاي؟ كنا واخدينه لو عندي تو فورسز مايلين بانجل الفا، تو فورسز الريزلتنت عكس الريزوليوشن، يعني تو فورسز مايلين بانجل الفا كده او انجل ثيتا مثلا. انا عايز اجيب ادي دي اف 1 دي اف 2، انا عايز اجيب الريزلتنت بتاعهم محصلتهم. يعني عايز اجيب لو انا شلت التو فورسز دي عايز فورس واحده يعني تفي بالغرض التو فورس، يعني عايز الريزلتنت بتاعهم الكبير بتاعهم، يعني الفورس اللي انا لو حطيتها اشيل دول وانا مرتاح. الريزلتنت كانت بتبقى ايكوال ايه؟ كان ايكوال روت f1 سكوير بلس f2 سكوير بلس 2 f1 f2
كوساين الانكلودد انجل اللي هي الثيتا. تمام، دي الريزلتنت فورس. طيب تعالوا بقى نتكلم عن الانجل اوف فريكشن، نرجع لدرسنا تاني. لو انا عندي كده بادي زي ما قلنا الويت بيبقى دايما perpendicular لتحت، البلان ما بتسكتش، بتديني نورمال رياكشن، وعندي كده الفورس بي اللي انا بزق بيها، وعندي كده الفريكشن فورس. مش دول perpendicular forces؟ ايوه perpendicular. ومش دول two forces؟ ايوه، يبقى ليهم resultant اهو. جميل. شايفين الانجل دي بنسميها لامدا. تمام. اللامدا دي بتزيد كل ما الفريكشن فورس تزيد لغايه ما توصل للماكسيمم فاليو بتاعت اللامدا. الماكسيمم فاليو بتاعت اللامدا بتوصل لما الفريكشن فورس توصل للماكسيمم فاليو. طب الماكسيمم فاليو بتاعت الفريكشن فورس ايكوال ايه؟ مش ميو ان؟ تمام. يبقى احنا هنتكلم عن الماكسيمم فاليو بتاعت اللامدا، هتبقى لامدا اس اللي هي الماكسيمم فاليو بتاعتها. بيبقى عندي قانون اللي هو تان لامدا اس ايكوال ميو، دي في حالة الليميتنج فريكشن طبعا. يبقى تان لامدا ايكوال ميو. جميل. طيب الفورس دي كنا بنسميها ايه؟ دي اسمها الريزلتنت رياكشن، بنسميها ار داش. طب الريزلتنت رياكشن بنجيبها ازاي؟ من نفس القانون ده، بس دي سبيشال كيس. هقول لك ليه سبيشال كيس دلوقتي. هنجيب الار داش ايكوال روت زي القانون اللي فوق، F1 سكوير اللي هي ال N سكوير بلس F2 سكوير اللي هي FR سكوير بلس 2N في FR في كوساين الانكلودد انجل. هي كوساين كام؟ كوساين 90. الانكلودد انجل بين تو فورسز كام؟ 90. طب اعمل كده على الكالكوليتر بتاع كوساين 90 بكام؟ هتلاقيه بزيرو. يبقى دي كلها بزيرو. يبقى الار داش بتاعتي ايكوال روت N سكوير بلس FR سكوير. دي الار داش. اسمها ايه؟ اسمها الريزلتنت رياكشن. تمام كده. يبقى دي قصة الانجل اوف فراكشن اللي هي اسمها اللامدا، والريزلتنت رياكشن اللي اسمه ار داش. الانجل اوف فراكشن لامدا بيبقى تان لامدا ايكوال ميو، تان لامدا ايكوال ميو في حالة الليميتنج فريكشن. والار داش دايما ايكوال روت ان سكوير بلس اف ار سكوير. وبرضو نفتكر الحاجات اللي احنا خدناها زمان، الريزلتنت بتاع two forces included between them angle theta تبقى F1 squared plus F2 squared plus 2 F1 F2 cosine ال included angle اللي هي الثيتا. كده نعتبر خلصنا أول جزء من الفراكشن، ومحتاجين نحل مسائل عليه. نراجع الأول اللي احنا قلناه تاني. الفراكشن قلنا عندنا البادي ده على رف بلين، البادي بيدي للبلين ويت، الويت بتبقى بيربنديكولار لتحت، البلين ما بيسكتش، بيديني نورمال رياكشن لفوق. انا بزق فورس بي اللي هي الاكسترنال فورس، وفي فريكشن فورس اللي هي الاف ار. عشان البادي ده ثابت، عشان احنا بنتكلم في statics، البادي ده ثابت، بيبقى سيجما الفورسز in direction of x equal 0 سيجما الفورسز in direction of y equal 0. يبقى هنا في الحالة دي بتبقى ال P minus FR equal 0 يعني ال P equal FR، وال N minus W equal 0 يعني ال N equal W.
طيب نيجي لانواع الفريكشن. قلنا عندنا حاجه اسمها limiting friction البادي is about to move، وعندنا حاجه اسمها unlimiting friction البادي not about to move. limiting friction اللي هي اقصى قيمه للفريكشن، اللي هي maximum value of friction، تبقى الاف ار equal ميو ان. طب unlimiting friction not about to move بيبقى الفريكشن فورس اقل من الماكسيمم فاليو بتاعته، يبقى الاف ار smaller than ميو ان. هنا هنطبق الاكويليبريم رولز بتاعتي اللي هي سيجما الفورس ان دايركشن اوف اكس ايكوال 0، بتبقى البي ايكوال اف ار ايكوال ميو ان، وهنا الان ايكوال دبليو، وهنا البي ايكوال اف ار سمولر ذان ميو ان عشان هنا unlimiting friction، وهنا الان ايكوال دبليو برضه. نيجي للانجل اوف فريكشن بتاعتنا اللي هي اللامدا. قلنا التان لامدا ايكوال ميو في الليميتنج فريكشن، طبعا الكلام ده كله في الليميتنج فريكشن. وعندنا الريزلتنت رياكشن بيبقى روت ان سكوير بلس اف ار سكوير، وهنا الاف ار ايكوال ميو ان. تمام. طب تعالى نبسطها كده. مش الار داش ايكوال روت ان سكوير بلس اف ار سكوير، والاف ار في الليميتنج فريكشن ايكوال ميو ان؟ طب ما تيجي نلعب كده، هنقول الار داش ايكوال روت ان سكوير وشيل الاف ار سكوير دي وحط لي ميو ان، هيبقى ميو سكوير بلس في ان سكوير، صح؟ مش دي ان سكوير دي هنا وان سكوير دي هنا، طلعها بره الروت كومن فاكتور هتبقى ايكوال ان في روت 1 بلس ميو سكوير. تمام كده الدنيا وضحت. ده اول جزء في الفراكشن عندنا. هنحتاج بقى نحل كام سؤال كده عليه عشان يثبت في دماغنا احسن. نيجي لأول سؤال. أول سؤال عندي بيقول لي a wooden block of weight 10 نيوتن is placed on a horizontal table on a rough horizontal table. It is connected with a horizontal string passing over a smooth pulley fixed at the edge of the table. طيب أول حاجة ارسم لي اللي فوق ده الأول عشان ما تلخبطش نفسك. أهو أدي الهوريزونتال تيبل، وأدي الوودن بلوك بتاعي، جميل، وادي الهوريزونتال سترينج، وادي السموث بولي اللي على الايدج بتاعت التيبل، والهوريزونتال سترينج اهي اهي smooth pulley fixed at the edge of the table. The other end بتاعت السترينج of the string carries a weight of magnitude 2.5 نيوتن. يعني السترينج اهو جزء منه مربوط في البلوك والجزء التاني فيه ويت معلقه فيه. الويت ده بكام؟ ب 2.5 نيوتن. والوودن بلوك ده كان بكام؟ الويت بتاعه كان ب 10 نيوتن اهو. جميل. طيب بيقول لي هنا if the wooden block is in equilibrium ثابت statics اللي بنتكلم عليها on the table determine the magnitude of the friction force and the normal reaction. طيب انا مش هنا حطيت الفورسز بتاعتي اللي هو مديها لي given. طب احط بقى الفورسز اللي انا عارفها. مش البلوك ده مدي ويت للتيبل مأثر عليه بفورس ويت، التيبل ما بتسكتش بتديله نورمال رياكشن ان لفوق. مش الراجل ده رف، التيبل ده رف، يبقى التيبل دي مش هتسكت على الويت ده انه يشد الودن بلوك، هتديني فريكشن فورس عكس الحركه opposite to the motion، يبقى عندي هنا فريكشن فورس. مش البادي ده انا معلقه بحبل. طيب الحبل ده مش شادد الويت. طب الويت ده لتحت هنا كام؟ 2.5، وعندي هنا تنشن وعندي هنا تنشن، في شد في الحبل. التنشن ده بكام؟ بالويت ده ايكوال الويت ده. هو البادي ده بينزل تحت وبيطلع لفوق؟ لا ده ثابت. فما دام هو ثابت يبقى 2.5 ايكوال التي، وعندي هنا تنشن، التنشن ثابت ما دام نفس الحبل. اعرفوا المعلومه دي كويس، التنشن ثابت ما دام نفس الحبل، يبقى التي دي بكام؟ هي التي دي. طب التي دي بكام؟ ب 2.5. وعندي هنا الفريكشن فورس بتاعتي، وعندي هنا الان، وعندي هنا الويت، دي ويت.
جميل قوي. مش البادي ده ان equilibrium؟ شفت الكلمه دي وصلي فوق القوانين اللي انا قلت لك عليها. سيجما الفورس in direction of x equal 0، سيجما الفورس in direction of y equal 0. طب سيجما الفورس in direction of x equal 0 هنعوض بايه؟ هتبقى t minus fr equal 0. هل عندي انا اي دايركشن في اي فورس في الدايركشن اوف اكس غير التي والاف ار؟ لا، انا بتعامل مع البادي ده، مع الوودن بلاج ده. طيب سيجما الفورس ان دايركشن اوف واي ايكوال 0 هتبقى الان، لو اعتبرنا الاتجاه ده بوزيتيف والاتجاه ده البوزيتيف، ده بوزيتيف كده وده بوزيتيف، هتبقى ان ماينس دبليو ايكوال 0. في اي مشاكل؟ لا. طيب نعوض في ده. التي عندي بكام؟ مش 2.5؟ يبقى 2.5 minus FR equal 0. يبقى الفريكشن فورس عندي equal 2.5. جميل. طيب نيجي للإيكويشن دي. يبقى الويت عندي بكام؟ ب 10، يبقى N minus 10 equal 0. يبقى ال N عندي بكام؟ ب 10. ده النورمال رياكشن بتاعي، ده الفريكشن فورس بتاعتي. نكمل السؤال. determine the magnitude of the friction force، ادينا جبناه. and the normal reaction ادينا جبناه. if the coefficient of static friction is 1 over 3، يعني الميو عندي equal 1 over 3. is the wooden block about to move؟ يعني لو انا الميو عندي 1 over 3 يبقى البلوك ده about to move ولا لا؟ طب انا اعرف منين about to move ولا لا؟ ما دام انا عندي الميو يبقى اقدر اجيب الليميتنج فريكشن اللي هو الماكسيمم فريكشن فورس. هشوفه ايكوال كام الليميتنج فريكشن بتاعي. الليميتنج فريكشن بتاعي ايكوال ميو في ان. الميو بكام حضرتك؟ اديها لي ب 1 over 3 في الان اللي هو مديها لي ب 10. احسبها لي كده بكام؟ تطلع 10 over 3 اللي هي ايكوال 3.333. طيب هاجي بقى عشان اعرف البادي ده about to move ولا لا، اقارن الفريكشن فورس اللي عندي بالليميتنج فريكشن. الفريكشن فورس اللي عندي بكام؟ ب 2.5 والليميتنج فريكشن بكام؟ ب 3.33. مين اكبر؟ لقينا الليميتنج فريكشن اكبر، صح؟ يبقى البادي ده ايه؟ not about to move. معلش خدت زبالة شوية. يبقى البادي ده not about to move عشان الفريكشن فورس اللي عندي اقل من الليميتنج فريكشن. طب لو كانت ايكوال يبقى ده about to move. جميل. ده اول اكزامبل. اول حاجه طلبها مني الماجنتيود بتاعت فريكشن فورس، جبتها من سيجما فورس ان دايركشن اوف اكس ايكوال 0. بعد كده طلب مني النورمال رياكشن بكام، جبتها من سيجما فورس ان دايركشن اوف اي ايكوال 0. بعد كده سالني هل الراجل ده about to move ولا لا، واداني الميو بكام. فانا رحت حاسب الليميتنج فريكشن وقارنت الفريكشن فورس اللي عندي بالليميتنج فريكشن، طلعت الفريكشن فورس اقل من الليميتنج فريكشن، يبقى البادي ده not about to move، مش هيتحرك. ده اول اكزامبل. طيب نحل واحد تاني. الاكزامبل التاني بيقول لي a body of weight 15 kilogram weight is placed on a rough horizontal plane if the measure of the angle of friction between the body and the plane is 30. Find the force inclined to the plane at an angle of measure 30 and make the body is about to move. طب ايه الكلام اللي بيقوله ده؟ نمشيها واحدة واحدة معايا وهنلاقي الموضوع بسيط خالص. هو بيقول لك a body of weight 15 kilogram weight is placed on a rough horizontal plane. ادي الهوريزونتال plane الرف اللي بتاعي، وادي البادي اللي في 15. تمام. ادي الويت بتاعه لتحت، خليها دايما رموز، بعد كده اعوض بالارقام في الاخر. الويت بتاعي لتحت. طبعا اداني ويت، هيبقى عندي نورمال رياكشن. ده رف. هو عايز الفورس ايه؟
الفورس انكلايند هعمل عليه فورس انكلايند بانجل 30، يعني انا هشده فورس مايله فورس اف، الانجل بتاعتها كام؟ انكلايند انجل 30 تو ذا هوريزونتال، يبقى دي الانجل 30. تمام. طيب انا هشده فورس اف على رف بلين، يبقى البلين دي هتسكت؟ لا، هتعمل لي فريكشن فورس عكس حركته. خلي بالكوا من عكس حركته دي، مش لما نيجي نتكلم في الانكلايند بلين ممكن الحركة تبقى عكس الفورس وحاجات غريبة كده، فخلي بالكوا قوي ان الفريكشن فورس دايما عكس الحركة مش عكس الفورس. طيب هو عايز الفورس اف دي بكام؟ واداني ايه بقى؟ الراجل اداني ان الويت ب15، واداني الميجر الانجل اوف فريكشن بكام؟ ب30، يعني اداني ان اللامدا ايكوال 30. طب اللامدا ايكوال 30 والراجل هنا عايز الفورس اللي المايله بانجل 30، يعني الاف المايله بانجل 30 هوريزونتال، وهتخلي البادي ده ماله about to move. about to move دي يعني ايه؟ يعني الفريكشن فورس بتاعتي مالها limiting friction force، يعني الفريكشن فورس بتاعتي هتبقى equal limiting friction force، يعني equal ميو في ان. طب الميو اصلا عندي بكام؟ مش احنا قلنا ان الميو equal 10 لامدا في حالة الليميتنج؟ طب اللامدا بكام؟ اللامدا 30، يبقى 10 30 equal، احسبوا لي 10 30 على الكالكوليتور equal، هتلاقيها equal 1 over root 3. دي الميو بتاعتي. طيب يبقى الفريكشن فورس بتاعتي equal 1 over root 3 في n. طب ال n هجيبها منين؟ هجيبها من الايكوليبريم فورس. طيب بسيطة، احنا عندنا سيجما الفورسز in direction of x equal 0، سيجما الفورسز in direction of y equal 0. عندنا هنا تركية بقى في المسألة دي، ان خلى الفورس هنا مايلة. طب الفورس مايلة مش غلاكش حاجة، المايل اعدله. طب اعدله ازاي؟ احنا كنا اتكلمنا عن الريزوليوشن بعمله ازاي. يبقى الاف دي هتتقسم اف كوساين واف ساين. الكوساين هحطها فين والساين هحطها فين؟ الكوساين قلنا للي جنب الانجل، يعني هنا هتبقى اف كوساين 30، وهنا هتبقى اف ساين 30، والاف دي خلاص انساها، بقت اف كوساين 30 واف ساين 30. جميل قوي. عندي هنا سيجما الفورس in direction of x equal 0، يعني therefore direction of x، مين اللي عندي في direction f؟ عندي f cosine 30 minus ال fr equal 0. f cosine 30 minus fr equal 0. طب ال fr اصلا بكام؟ ب 1 over root 3n، يبقى f cosine 30 وهنشيل ال fr ونحط 1 over root 3n equal 0. دي equation number 1. بعد كده نيجي للسيجما الفورس in direction of y equal 0، يبقى therefore direction of y يبقى n plus f sin 30 minus w equal 0، يبقى n plus f sin 30 minus w equal 0. طيب w بكام حضرتك؟ w عندي ب 15، يبقى n plus f sin 30 new message WhatsApp minus W عندي اللي هي ب 15 equal 0، ودي عندي هتبقى equation number 2. كده انا بقى عندي 2 equations في 2 unknowns تعرفوا تحلهم. طيب لو مش عارفين هتعملوها ازاي؟ عندنا حلين، يا اما نعملها substitution يا اما نجمعها. فانا هعملها الاول by substitution. يعني ايه؟ يعني هنا جيب لي ال n بكام لوحدها في الايكويشن دي، تبقى ال n equal 15 minus f sin 30.
جميل. شايف الان دي عوض لي بيها في الايكويشن نمبر 1 باي سبستيتيوشن. ان 1 هيبقى اف كوساين 30 ماينس 1 over root 3 افتح براكت 15 minus f sin 30 equal 0. كده القانون الوحيد عندك بقى الاف، يبقى therefore الاف equal. تقدر تجيب لي الاف. لو حد مش عارف يحسبها يقول لي، يعني يتواصل معايا بعد ما يشوف الفيديو ده ويقول لي، وانا هشرح لكم ازاي بنحل ايكويشن المفروض دي تتحل. يعني هندخل 1 over root 3 دي على 15 وعلى الاف ساين 30 وهنجمع اللايك تيرمز مع بعض الاف ساين 30 والرقم اللي هيطلع لي هنا، ونخلي بالنا من النيجاتيف ساين دي هتدخل على ال 15 وهتدخل على دي وهنطلع الاف. موضوع بسيط خالص يعني. ده تاني اكزامبل. طيب نحل كمان اكزامبل. هنا بيقول لي a body of weight 26 نيوتن is placed on a rough horizontal plane. Two forces of magnitude 7 and 8 including between them an angle of measure 60. يعني two forces دول ما بينهم angle 60 acted on the body. المفروض هنا في full stop. The two forces are horizontal and lying in the same horizontal plane with the body. If the body became about to move يعني limiting friction. الحاجات دي خلي بالك منها وانت بتقرا اي مسألة. Find the measure of the angle of friction. Find the resultant reaction. طيب بص المسألة دي بنرسمها بطريقة كده بسيطة، بعد كده بنرجع لشكل المسألة اللي احنا عملها. ادي الهوريزونتال بلين اللي احنا بنتكلم عليه، وادي البادي. اعتبروا النقطة دي البادي ده ليه ويت لتحت، اعتبر ده كده الويت لتحت اهو دبل. بعد كده عندنا ان اهو لفوق اهو ان. بعد كده عندنا التو فورسز بتوعي اللي هي 7 و 8. ادي 7 وادي 8. ده بتأكد على البادي. الانجل ما بينهم كام؟ قلنا 60. ودي الفريكشن. تمام. طب هل انا اعرف اتعامل مع المسألة دي وانا عندي تو فورسز 7 و 8؟ يعني هتبقى غريبة. طب خلاص نخلي التو فورسز دي فورس واحدة بس. طب اخليها فورس واحدة بس ازاي؟ بقانون الريزلتنت. قانون الريزلتنت اللي احنا كنا لسه بنتكلم عليه ايكوال روت f1 squared plus f2 squared plus 2f1 f2 كوساين ال included angle اللي هي ثيتا بس. فهيبقى الريزلتنت بتاعي equal root f1 say اللي هي 7 يبقى 7 square، f2 اللي هي ال 8 plus 8 squared plus 2 في 7 في 8 في كوساين ال included angle اللي هي كام؟ 60. هيطلع لي الريزلتنت equal. احسبها لي على الكالكوليتر root 169 اللي هي equal 13 نيوتن. جبنا الريزلتنت. جبنا الريزلتنت. حلها عادي خالص. ارسم الرسمة بتاعتك الطبيعية عشان ما تتلخبطش اهو. وادي البادي اهو. الفورس بتاعتي اللي انا هحطها هي الريزلتنت اللي هي كام حضرتك؟ اللي هي 13 نيوتن. وعندي هنا الويت بتاعي لتحت اللي هي كام حضرتك؟ اللي هو 26 نيوتن. وعندك النورمال رياكشن اللي فوق، وعندك الفريكشن فورس اهو. جميل. الراجل ده كان عايز حاجتين. عايز حضرتك الميجر اوف انجل اوف فريكشن. الانجل اوف فريكشن اللي هي افتكر فكر نفسك اللي هي اللامدا. اللامدا اللي هي اصلا كانت ايه؟ ايكوال 10 انفرس ميو. فاهم حاجه؟ مش هي الميو ايكوال 10 لامدا؟ يبقى اللامدا ايكوال 10 انفرس ميو. فانا من هنا
الراجل ده in equilibrium ثابت، يبقى سيجما الفورس in direction of x equal 0، يبقى 13 minus FR equal 0، يبقى ال FR equal 13. طب ال FR ده اللي هو مين؟ الراجل هنا قال لك about to move، اصحى، يبقى ال FR ده هو ال limiting friction، يعني equal ميو في n. طيب جميل قوي، جيب لي ال n، مش سيجما الفورسز in direction of y equal 0، يبقى ال n minus 26 equal 0، يبقى ال n equal 26. عوض لي بال 26 دي هنا، يبقى دي equal ميو في 26، يبقى therefore الميو equal half، يبقى therefore اللامدا equal 10 inverse half. احسبها لي على الكالكوليتر، 10 inverse half equal هتلاقيها 26.26 degrees 33 minutes. دي اللامدا. طب هو عايز بقى ايه الريزلتنت رياكشن؟ جيبها انت، وعيب ما تعرفش تجيبها. الريزلتنت رياكشن اللي هي ال n سكويرد بلس ال FR سكويرد، بس تحت الروت طبعا. فدي هسيبها لكم انتوا تحلوها الريزلتنت رياكشن. كده احنا خلصنا اول جزء في الفريكشن. اي حاجه مش واضحه ممكن ترجع تسالني فيها، تبعت لي على البيج او اي حاجه تسالني فيها وانا هجاوبكم عليها على طول يعني. في تاني جزء من الفريكشن اللي هو على inclined plane هنعمل برضو فيديو ليه، وكده يبقى فريكشن خالص. شكرا.